السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بينا النهاردة نعمل شاورما اللحمة بطريقة حلوة جدا. هقول لكم ازاي نعمل السندوتشات الجميلة اللي احنا بنشتريها من بره وبنشتريها بأسعار غالية جدا، واحنا عندنا اللحمة في التلاجة طبعا من العيد. تعالوا بقى نعملها النهاردة مع بعض. بس هي الفكرة مش هتبقى في التتبيلة بس، لا الفكرة بتاعتها كمان بتبقى في طريقة التسوية. يعني هتبقى طريقة مختلفة شوية بس هتعجبكم جدا، نتيجتها هايلة بجد. تعالوا نعملها مع بعض، بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ما ننساش بقى نشترك في القناة ونفعل الجرس ونضغط اعجاب للفيديو عشان ما نحسش ان تعبنا راح على الفاضي. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الوصفة بتاعتنا. في البداية كده واهم حاجة برضو ان احنا نقطعها تكون شرايح رفيعة كده، فعشان نقطعها شرايح رفيعة كده اقول لكم على طريقة حلوة جدا. احنا بنجيب اللحمة ونجمدها في الفريزر، وبعد ما تتجمد كده بنبتدي ان احنا نقطعها بسكينة حامية تتقطع معاكم شرايح زي ما انتم شايفين كده. نقطع بقى الكمية بتاعتي كلها تبقى بالشرايح اللي انتوا شايفينها الرقيقة دي. وبعد كده تعالوا نعمل بقى التتبيلة بتاعتنا الخطيرة. التتبيلة عبارة عن ايه؟ اول حاجة بجيب مية بصل، بجيب بصلتين كده وببشرهم ونحط عليهم شوية من الملح صغيرين واسيبهم بقى لحد ما يصفوا المية بتاعتهم. وبعد كده ببتدي اصفيهم واحطهم كده، يبقى هي دي تتبيلة، هي دي مية البصل اللي احنا هنحتاجها. بعد كده هناخد بقى مية البصل دي نضيف عليها ايه؟ مكونات بسيطة جدا. عندي نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود. وبعد كده اهم حاجه طبعا في الوصفه دي وهو الخل. انا حطيت حوالي كده ربع كوبايه من الخل، ربع فنجان صغير، لان الخل ده مهم جدا لان هو اللي بيطري اللحمه وبيخليها ما تشدش معاكي، فاساسي في الوصفه. بعد ما حطينا الخل وحطينا الفلفل الاسود تعالوا بقى نحط بقيه المكونات بتاعتنا، وهي نص معلقه صغيره من الكمون. برضو الكمون من الحاجات الحلوه جدا. وبعد كده هننزل عليهم بنص معلقه صغيره، كل حاجه بقى هننزل عليها بنص معلقه الا القرفه، بس القرفه حط رشة صغيرة من القرفة، هي بتديها طعم حلو وكمان مش بتبان اصلا في الوصفة. ربع معلقة صغيرة، وبعدين هنحط معلقة من البابريكا وربع معلقة صغيرة من الجنزبيل البودر، وهنعصر عليها كده عصير ليمون يعني على خفيف، مش هنزود عصير الليمون. وبعدين هنحط ملح وناخد بالنا ان احنا اصلا حاطين على البصل بتاعنا ملح، فيعني هحط نص معلقة من الملح بس. وبعد كده ننزل بقى بالتتبيلة الخطيرة دي على اللحمة، نديها تقليبة. واهم حاجة بقى ان احنا طبعا نسيبها في التلاجة، لازم نسيبها في التلاجة فترة، يعني مش ما تقلش عن ساعتين تلاتة. طبعا انا نسيت بس احط نص معلقة صغيرة او معلقة كده من التوم البودر. مش هحط بصل بودر، انا هحط توم بودر بس لان هستخدم البصل بطريقة تانية. تعالوا هنشوف هنعملها ازاي دلوقتي. حطيتها بقى في التلاجة، قعدت معايا حوالي 3 4 ساعات كده، وكل ما نسيبها وقت اطول بتبقى طبعا افضل بكتير. في صينيه بقى او حاجه تكون واسعه كده على النار، اهم حاجه تكون واسعه ما تبقاش كنزه. هنحط فيها شويه من الزيت، ويعني نزود شويه من الزيت لان الزيت ده طبعا هو اللي هيكرمل معايا البصل. بعد كده جبت بصل كده حوالي بصلتين ثلاثه كده متوسطين، وابتديت ان انا اقطعهم شرايح بالشكل ده. هنبتدي ان احنا نكرمل البصل بتاعنا. نكرمله ازاي بقى؟ حطيته في الزيت، وبعد كده هنجيب معلقه من السكر ونبتدي ان احنا نرشه على البصل ده، هيساعد البصل ان هو يتكرمل معانا، وكمان هيديله طعم حلو جدا. عايزه اقول لكم الخطوه دي يعني الاول كنا بنعمل اللحمه وبعد كده نحط عليها البصل، لا الخطوه دي حلوه جدا وبتخلي اللحمه بتاعتك طعمها احلى بكتير جدا وطريقتها احلى كمان. وكمان وخصوصا لما بنيجي نعملها سندوتشات بيبقى طعم البصل فيها حلو قوي المكرمل ده. تعالوا بقى نديها تقليبه كده ونبتدي ان احنا نكرمل البصل لحد ما ياخد اللون اللي هو الذهبي الفاتح، ما نغمقهوش قوي لان احنا طبعا لسه هنحطه تاني مع اللحمه. فهنشوف هنعمل ايه دلوقتي في الخطوات بس بالترتيب كده. بعد ما البصل بدأ يتكرمل معايا بالشكل ده، اخد اللون الذهبي الفاتح، هبتدي ان انا اخرجه في طبق. ماشي. وفي نفس الصينيه اهم حاجه ان احنا نصفي منه الزيت. انا عايزه الزيت ده افضل محتفظه بيه عشان هعمل بيه شرايح اللحمه. تمام. مش هنخرج بقى الزيت ده، نحاول نصفي الزيت بس كويس منه ونخرج البصل معانا. بعد بقى ما فضل معايا بقى بقيه الزيت اهوت في الصينيه، وطبعا على نار عاليه. الاهم حاجه النار تكون عاليه، ما تبقاش هاديه خالص. بعد كده هنحط عليها بقى على البصل ده، هنجيب بقى مكعبين كده من او قطعتين كده من الدهنه. دي اساسي في الوصفه. تمام. بنقطع بقى قطع دهنه كده، اكيد طبعا عندنا دهنه في التلاجة بقى من العيد يعني. هنقطع بقى قطعتين من الدهنه. وقبل اي حاجه هنبتدي ان احنا نسيحهم على النار بشويه الزيت اللي هم فيهم بقى طعم وريحه البصل. هنبتدي ان احنا نسيحهم بقى على النار كده. وبعد ما بدأوا يسيحوا على النار تعالوا بقى شايفين لو تاخدوا بالكم بس الطاسه طبعا بتطلع دخان ازاي، لانها ده دليل ان هي طبعا سخنه جدا. جبت بقى بعد كده شرايح اللحمه،
في المرحلة دي بقى مهمة جدا ان احنا ما ننزلش بقطع اللحمة كلها. يعني على فكرة انا عملتها على طاستين مش طاسة واحدة، يعني سويت اللحمة على مرتين. شايفين الدخان ده بقى؟ ده اللي انا عايزة اوصل له. ما نسيبش الطاسة طبعا باردة او الصينية بتاعتي تبقى باردة وننزل على طول بقطع اللحمة. نزلت بقى بقطع اللحمة بتاعتي. وبعد كده مش هنقلب خالص في المرحلة دي، مش هنقلب خالص. انا معليه النار ومش هقلب لحد ما ابدا احس ان هي اخدت لون من تحت كده، وبدات زي ما بنقول كده تتشمع من تحت. نبتدي ان احنا نقلب على الجنب التاني. اهو شايفين طبعا ما بحطش بقى اللحمه مره واحده عشان الطاسه بتاعتي ما تبردش مره واحده، وبعدين اللحمه تنزل الميه بتاعتها وفي نفس الوقت تبدا تشد معاكم. هبتدي ان انا بقى اول ما احس ان هي بدات تاخد لون كده نبتدي ان احنا نقلبها على الجنب التاني. على فكره اللي انتم شايفينه ده مش ميه، هي بس الدهنه بتبدا تفور كده شويه، بتعمل زي فوران. طبعا احنا حاطين زيت كتير ودهنه طبعا. نبتدي ان احنا نقلب بقى واحده واحده كده، ما نقلبش مره واحده برضو عشان الطاسه بتاعتي ما تبردش. اخدت بقى اللون من الجنبين تمام. هي كده بمجرد بس ما اخدت اللون ده، شايفين اللون الجميل ده؟ بمجرد ما اخدت اللون ده هي كده استوت. يعني انتوا لو دقتوها دلوقتي في المرحله دي هتلاقوها استوت خلاص، بس لا احنا هنزود عليها تسويه كمان، هقول لكم ازاي دلوقتي. الطبق بقى اللي فيه البصل ده هنركن بقى على جنب البصل كده، ونبتدي ان احنا نخرج قطع اللحمه دي في نفس الطبق خلاص. وبرده بنصفي الزيت او السمنه او الحاجه اللي احنا حاطينها، بنصفيها كويس. انا عايزاها تفضل في قلب الصينيه بتاعتي. بعد ما خلصنا بقى خرجنا اول دفعه كده من اللحمه، نحط بقى الكميه التانية. زي ما قلت لكم انا عملتها على مرتين، سويتها على مرتين عشان تدينا نتيجه حلوه وما تنشفش معايا اللحمه وتستوي براحتها خلاص. وعشان كده زي ما قلت لكم نستخدم حاجه تكون واسعه، يعني صينيه او حاجه تكون واسعه. بعد كده بقى بعد ما حطيت بقى شرايح اللحمه التانية المرحله التانية، ونبتدي ان احنا نقلبها بقى، برضو ما نقلبهاش لحد ما تاخد لون. هنبتدي ان احنا بقى نخلص بقى الكميه كلها بنفس الطريقه دي خلاص. ممكن تعملوها على مرتين على ثلاثة على حسب كميه اللحمه بتاعتكم، بس اهم حاجه ما نحطش كميه كبيره في الطاسه بتاعتي. قلبتها بقى واخدت اللون الجميل من الناحيتين بالشكل ده. بصوا بصوا الجمال بقى. عايز اقول لكم الريحه خطيره بجد، وخصوصا ان انا سبت اللحمه شويه فطعم اللحمه حلو قوي. بعد ما خلاص بقى استوت كده، هننزل بقى نجيب بقى اللحمه بتاعتي بالبصل اللي احنا كنا سايبينه ده على جنب، وننزل بيها تكمل بقى مع بعض كده، ومع البصل بتاعي المتكرمل الجميل ده نديها بقى تقليبة مع بعضها كده بالشكل ده. شايفين بقى المنظر والجمال ده والريحة؟ مش قادرة اوصف لكم ريحة اللحمة دي عاملة ازاي. بعد كده بقى بعد ما ابتديت ان انا اقلبها، هنحط برضو اضافة تانية هتقلب طعم اللحمة بتاعتي، وايه هي الزبدة. انا طبعا ما حطيتش زبدة في المرحلة دي في الاول عشان الزبدة بتتحرق، فلما هتحرق معاكم الزيت واللحمة، فهتحسوا ان في طعم مرارة، لان زي ما قلت لكم احنا بنسويها على كذا مرحلة، فهتلاقوها يعني مش هتبقى حلوة يعني تمام. فنخليها بس ايه الاخر خالص. في الاول بس حطيت شوية كده من شرايح الفلفل الاخضر عشان برضو دي بتديها طعم. ولو حابينها سبايسي ممكن نقطع كده قرن فلفل من الحراق كده ونحطه معاها. بعد كده حطينا بقى مكعب الزبده زي ما قلت لكم، بخليه اخر حاجه. الزبده بتدي طعم حلو جدا، ممكن تستغنوا عنها لو مش موجوده عندكم مفيش مشكله، ممكن نستغنى عنها، بس عايزه اقول لكم ان الزبده بتدي طعم حلو جدا للاكل. هبتدي ان انا بقى اقلبها بقى مع الزبده كده بالشكل ده، وبتاخد بقى طعم الزبده. احنا مهديين النار شويه عشان طبعا ما تتحرقش معايا، وفي نفس الوقت لو لسه فيها سنه ما استوتش هتستوي معاكم بقى في المرحله دي. اقلب بقى شويه كده لحد ما برضو الفلفل بتاعي يدبل، عشان لما نيجي نعمل السندوتش بتاعي ما يبقاش فيه يعني حتت كده ايه. انا طبعا متبله البصل وكل حاجه، فهي برضو الفلفل بتاعي يدبل شويه. بعد كده بقى طبعا ندوق، لو محتاجين نحط ملح ممكن نحط ملح في المرحله دي لو محتاجين، لو مش محتاجين خلاص. بس انا مش محتاجتش ان انا احط ملح لان طبعا زي ما قلت لكم انا زودت ملح في الاول، والبصل ميه البصل كان فيها اصلا ملح. كده بقى خلاص. لا ما خلصتش، هنجيب بقى طماطمايه. دي اختياري على فكرة، هي كده الوصفة ممكن تكون خلصت خلاص لو للناس اللي مش بتحب تضيف الطماطم. بس احنا بقى هنضيف الطماطم لان احنا هنعمل سندوتشات، فيعني كأننا بنقطع شرايح طماطم ونحطها في قلب السندوتش. فاحنا بقى يعني بنوفر على نفسنا الوقت ان احنا نقطع في كل سندوتش كده شرايح طماطم. فبنجيب طماطمايه متوسطة كده ونقطعها قطع صغيرة ونديها تقليبة مع اللحمة على النار. خلاص كده اللحمه بتاعتي خلصت وبقت جاهزه. تعالوا بقى نعمل التوميه كده بسرعه جدا. اول حاجه هنجيب كوبايه من الحليب، وهنحط عليها 4 معالق من النشا.
على البارد طبعا قبل ما نحطها على النار. وبعد كده نديها تقليبه كويس جدا، وهنحطها بقى على النار لحد ما تجمد. هي على فكره قوامها يعني ده كده خفيف، انا كان قوامها المفروض بيبقى اتقل من كده، لو حطيته 4 معالق هتبقى قوامها اتقل من كده تمام، لان انا كنت حاطه اقل. فهو المفروض ان احنا بنحط 4 معالق. بعد كده حطيت بقى مكعب، حطيت الاول بقى علبه من الزبادي، علبه زبادي صغيره، او لو مش حابين الزبادي ممكن نحط مايونيز. وبعد كده هنحط بقى، عندي توم المفروم ده فرماه وحطاه في الفريزر، طلعت منه بس مكعب من التوم المفروم. لو ما عندكمش ممكن تستخدموا بقى 4 5 فصوص كده من التوم، ما تزودوش قوي، يعني 4 5 فصوص متوسطين مش فصوص كبيرة. وبعد كده عصرت عصير ليمون صغير، وحطيت معاهم نص كوباية من الحليب، أو ممكن نحط مية. وبعد كده هنحط عليها شوية من الملح، وبعدين ننزل بقى بالزيت بتاعي لحد ما نوصل للقوام اللي انتوا عايزينه. وبعد كده هننزل بالنشا بتاعي بالحليب بالشكل ده، وفي الخلاط بقى نضرب كل الكلام ده كده مع بعض. اول بقى ما شايفين بقى القوام بدأ يتقل ازاي، بصوا اهو، شايفين هو ده قوام يعني لسه خفيف شويه، انا زودته شويه زيت صغيرين لحد ما وصل بقى للقوام التقيل ده. لو انتوا عايزين القوام يبقى تقيل كده، يبقى ايه، لو انتوا عايزينه تقيل حسيتوا ان هو خفيف معاكم وعايزينه تقيل هتزودوا زيت، لو عايزينه اخف من كده هنزود شويه من الميه او شويه من الحليب بالتدريج في الخلاط لحد ما توصلوا للقوام اللي انتوا عايزينه. خلاص سهله جدا، التوميه سهله جدا، من الحاجات السهله، بس اهم حاجه ان احنا نستخدم فيها الحليب او الزبادي، او الاتنين مع بعض. خلاص تعالوا بقى نركب الساندوتش بتاعنا. عندي طبعا التومية، وعندي بطاطس بقى محمرة، وعندي طبعا خيار مخلل، وعندي الشاورما بتاعتي. بنجيب بقى العيش الكايزر او اي عيش بقى انتوا حابين تستخدموه، عيش بقى سوري، عيش تورتيه، اي عيش بتحبوه هتستخدموه بقى. بنبتدي ان احنا بس نسقي كده العيش بتاعنا من جوه بشويه البهاريز اللي نازله من الشاورما دي، بيديها طعم حلو جدا. وبعد كده نحط بقى التوميه كده على الجنبين، وبعد كده نحط بقى الشاورما. بس عايزه اقول لكم نصيحه، يعني ما تزودوش في السندوتش قوي، لان يعني اللي هو اللي هياكل واحد مش هيبطل يقول لك عايز تاني، فيعني ايه، حاولوا ان انتوا تظبطوا نفسيكوا كده. وبعد كده هنحط بقى الخيار المخلل والبطاطس، وبالهنا والشفا، طعمها حلو جدا، وزي ما قلت لكم هيتجننوا عليها وهيطلبوا منكم بدل الواحد 2 و3. يلا جربوها بالهنا والشفا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.